وهذا النهار انا تنقول كلنا يونس، وانا يونس غادي نديه وغنتزوج به وغنمشي نعيش انا وياه الحياة في اوروبا وفي المغرب. انا لا، وانا شوفي عندي غير 31 عام، هو كبر مني، وغادي نعيشوا الحياة مع وحده صغير منه وزوينه وبوغوصه وفنه و un niveau très élevé، niveau عالي، قرايه وجاه ومال. سمعتيني ولا تقصى؟ نقول لك انت بالتحديد وبالضبط. Et je te le dis directement, je vais chercher après Younes et je vais le marier, d'accord؟ وما تقصرلكش مادام كنتي وليتي دابا كتدخلي وتخرجي في الهضرة وفي les sujets وفي المواضيع. ها بنت 16 عام يتزوج بها، ها 100 مليون، ها سدوا عليا، ها رماو لي حوايجي، ها مظلومه، ها جمعية حقوق الانسان، حقوق عو عو، حقوق باو باو، حقوق ما عاد شنو. وسير الله يغبر لبك شقف يا الموسخه يا الحامضه. واخا شتي شنو، واخا ماشي ديري التجميل ديك ال cicatrice اللي عندك، واخا يغرقدوك في جافيل، يرقدوك في الكريزي، يرقدوك في الماء القاطع عام، وشوف تشوف واش تولي زينه. المهم انا غادي ندي يونس، عقلي على وجهي نهار l'audience في ازرو، ها انا معاك. حوايجي في الميكات و je sais pas quoi في les sacs، وما عنديش البلاكار وما عنديش ça pour gagner la confiance, pour gagner le en fait elle joue le rôle du mesquin تاع وحده مسكينه كتمسكن كتبكي باش تسلب وتاخذ l'amour تاع المغاربة و de toutes les nationalités qui comprennent l'arabe algérien, tunisien, marocain et autres. كاع اللي تيفهموا العربية غيبقاو يقولوا مسكينه مظلومه، سدوا عليها، رماوها هي ولادها وكذا كذا كذا كذا. Donc il faut retourner sa famille de la famille à Younes ou de la Hadda. Vous allez comprendre que ce jour-là, tout le monde était dans la cérémonie. كان كلشي في هذاك السبوع ولا في القصعان تاع نفيسه. جات هي على اساس غتاخد comment on appelle ça الانتقال لوليداتها. Et ben finalement جات elle a retourné الصالون، رونات الدنيا والحالة وصورات و elle a filmé وكذا كذا، parce que هما مساكن دارهم محلوله، c'est un petit patelin عروبيه، الديور شي حدا شي، y a de l'espace entre chaque maison والناس في امان الله. Ça veut dire c'est pas des gens qui ont des caméras ولا des gens qui vont payer de la sécurité ولا y a des voisins dans le même bâtiment ولا dans le même à côté et tout. حنا الناس راه ماشي حيوانات، الناس راه عندهم العقل باش يفكروا، باش يقولوا oui, c'est vrai، هاد المراة كانوا هادوك الناس اللي هي باب دارهم محلوله، donc هي دخلات puisque هما ils savent بلي غادي تاخذ الانتقال ديال وليداتها. Donc هما ils avaient pas prévu un sale coup. S'ils avaient prévu ou ils avaient déjà en tête qu'elle allait faire un sale coup, vous croyez que ils vont laisser leur maison ouverte comme ça ولا ils vont quitter la maison؟ Hors de question, impossible, mais quasi impossible, quasi impossible. Donc شي حاجة incroyable mais vrai. Après وليتي كتهضري على داك، ما لقيتيش هاد le sujet، ساليتي هاد le sujet ديال داروا لي وفعلوا لي وفعلوا لي، شوية ولاو تيخرجوا les chaînes من les connaissances ديالك من اوروبا، اختك اللي عندك في اوروبا وعائلتك وصحابك و des gens payés pour dire كلنا سميره، كلنا سميره. انت بحال غديري بحال الشكل ديال بطاطا، تعرفي هذيك البطاطا اللي كلشي خارج يقول له كلنا باطمه، كلنا دنيا، كلنا باطمه؟ Eh ben c'est la même chose, tu veux faire la même chose. Eh ben راه حتى واحد، انا le jour ان شاء الله اللي يكون عندكم l'audience نتاع الطلاق في ازرو، ma parole, je prendrai bientôt هاد la semaine, voire dans 10 jours, un billet نهبط للمغرب وغنجي نقلب على يونس. شتي انتي accusيتيه بلي سدو عليك ورماو لك حوايجك، accusيتيه باللي دالك دا 100 مليون كان جاية pour toi, c'était destiné pour toi par une personne qui voulait faire un bon geste وكذا كذا، ورديتيه هو شفار وخايب، puisque كاين la justice marocaine، كاين la loi marocaine، كاين القضاء المغربي. الله يعز ملكنا محمد السادس، الله ينصرو ويعز الناس القضاء ويعز الناس ديال القانون المغربي اللي ما تيخليوش شي حاجة تمشي غير هكاك، والناس ديال الامن على راسنا وعينينا. Donc. فاش غيقلبوا ديك 100 مليون اللي كتدعي انت بها oralement uniquement، t'as pas de preuve، t'as pas de papier à l'appui، t'as pas de preuve à l'appui. Et à ce moment-là، والله العظيم tu vas te faire pincer les doigts ou les oreilles، ça va te faire gravement mal، ça va te faire grave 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 mal. ماشي تاخدي un avocat je sais pas qui، même si c'est le bras droit de Netanyahu، la loi va être appliquée sur tout le monde. قال لك القانون المغربي كيطبق على كل شيء، وبلادي وافتخر ببلادي المغرب. Donc كملنا l'accusation الثانية ديال 100 مليون للتخربيق، alors que هو عنده les preuves à l'appui. كاينه السيدة اللي صيفطات له الفلوس، كاين شنو شرا بدوك الفلوس. المهم الحمد لله اموره نيكل. شفت واحد الفيديو ديال تتقول لك حقا حسبي الله ونعم الوكيل، غيتزوج بنت عندها 16 عام. ايوا، بغيت نعرف انا لاهم الزين العين التبوكيصه، si هو il va épouser une de 16 ans، c'est son droit. Si vous êtes plus marié، c'est son droit، sauf que n'oublie pas، ما تنسايش بلي انتي tu es plus grande que lui، tu es plus âgée que lui، tu es plus vieille que lui. Il y a une différence d'âge entre vous. Tu es plus âgée que Younes. انت راكي كبيرة على يونس ب 10 سنين il me semble، 8 ans. و malgré tout ça، il t'a épousé، malgré que ses parents ils voulaient pas de toi، malgré que son père il était contre ce mariage. ولكن انت كبيرة عليه. ونقول لك واحد الحاجة، قسما بالله انا نهبط المغرب غنمشي نقلب على لاله حده، ماشي لاله مربوحه، ولا chaîne ديال ام هدى تيفي، وغنصور معاهم، وغنمشي نقلب على ولد امي حليمة وغنصور معاه، وغنمشي نقلب على قناة محبوبه ونصور معاهم. ونهار l'audience ان شاء الله اللي تكون عندكم في ازرو، غتلقايني انا parmi les gens qui lèvent le drapeau. On est là، on soutient frère يونس. ونقول لك واحد الحاجه، انا يونس غنقلب وتيضرب وتيعنف فيك في الفراش لا غير خليه، خايب زوين موسخ مجرتل clochard مول البصله mécanicien فيه ال graisse، انا اختي غنديه. انا عجبني، فهمتيني؟ انا عاجبني يا لاله، انا عاجبني حالي، انا بغيتو. واحد السيدة اخرى في المداخلة وقالت لهم vraiment ça nous a tapé la honte، درتي لنا العيب والعار في اوروبا. Donc انا في المغرب، عرفتي علاش جيت للمغرب؟ سميرة القنقابه، جيت exprès باش نقلب على يونس، وكما وعدتكم غنقلب على يونس وغنوقف مع يونس، والنهار ديال l'audience في ازرو غنكون حدا يونس، وانا اللي غنتزوج يونس ان شاء الله. سمعتي ولا ما سمعتيش؟ زكاره فيك باش نعلمو ونوريه شنو هي الحياة والحياة الزوجية السعيده. سمعتيني؟ لحقاش انتي واخا دار معاك دوك ربعه الدراري كان تيجيبوهم في الظلمه، فاش تيشعل الضو في الصباح، بسم الله الرحمن الرحيم، عاد تيشوف بعو اللي كان ناعس حداه. سمعتيني؟ الناس تيقولوا في المغرب دار لي راجل ولا دار لي حيطه، وانت كان عندك راجل وسيد الرجال وما حمدتيش الله. ولكن قال لك اللي تيبغيها كلها تيخليها كلها. والنملة فاش ربي تيبغي يدير لها الجنحين، ربي فاش تيبغي يعذبها، pardon، تيدير لها الجنحين باش تيجي شي واحد قاطع يدو من رحمه الله وتيعفط عليها. انتي وليتي كتدخلي وتخرجي في الهضرة من 100 مليون السعوديه، بغى يتزوج وحده عندها 16 عام، شوية ولات تقول شنو دابا شنو. كملوها كملوها وجملوها، ولاو تيقولوا بلي باه سرق خوتو. وعباد الله دخلوا سوق راسكم. ها هو عنده مشكل مع مرتو ولا هي عندها مشكل مع راجلها، ما محل عائلته من الاعراب؟ لو كان هاد الناس هادو عندهم مشاكل كما كتقولوا وكتدعاو وكتفتريو عليهم، ما يكونوش رجعوا للفيديوهات القدام، ما غيكونوش اللي كيسدوا عليهم بيت النعاس ديالهم وما تيكونوش الاسرار بيناتهم. سمعتيني ولا ما سمعتينيش اقلية الاصل؟ وهانا قلت لك، هاني وعدتكم بلي غنجي للمغرب، وها انا في المغرب، وها انا غنجي نقلب على يونس وغنديه لك من بين ايديك، وغنتزوج بيونس وغنجيب له الدفوع وندير له النكافه والعماريه. وعقلي عليا. سمعتيني؟ باش نعيشوا الحياة، باش يعرف معنى الحياة مع الزين والعين والتبوكيصه والصغر و la beauté و la jeunesse، وماشي مع الفقر، مع وحده الحمد لله اصل ومعدن وجاه ومال، تنشمو يدينا وتنشبعو. OK، donc المواضيع بزاف كما قلت لك. هو راه بامكانه يتبع قضائيا pour harcèlement moral، OK، harcèlement moral، dénigrement، les articles بزاف كاينين، harcèlement moral، dénigrement، abus de confiance، abus de faiblesse، بزاف نتاع الحوايج. سير عند واحد الشجرة لانهم اصلا غيشوف الوليدات. راني قلتها لك وكنعرف ان عندك ثلاثة د البنات، ثلاثة ديال النساب، وكانوا عندك غير ولاد قول ماشي مشكل، الراجل ما تيتعبش، لان une fois تيدخل الفلوس وتيخدم وتيصرف ما تيتعبش. ولكن عندك ثلاثة د البنات اللي فضحتيهم، فضحتي لهم عراضهم. دابا انت تيحسبت لك بلي هاد البنات هادو فاش غيكبروا شي شوية يديروا، غيكبروا غير شي شوية غيبقاو يغياجيو ويشوفوا هادشي اللي واقع، tu crois غيبغيوك؟ حق ربي ils vont كيما قالوا هذاك ils vont t'ignorer، غادي يسمحوا فيك، ما غيبغيوكش، ما غيبغيوش حتى ال contact معاك. وانا لا تزوجت بيونس اقول لك وغنتزوج به ان شاء الله، باش غنتزوج به دوك الوليدات غنحطهم على راسي هما وباباهم ونعيشهم الحياة السعيدة والاسرة السعيده، وغنوريه هو شنو هي الحياة السعيدة وشنو هي المراة الجميلة وشنو هي الفراش الزوجية وشنو هي طاعة الزوج واحترام الزوج واهل الزوج. وليتي ديري قنوات غير باش تطلعي ال buzz، وليتي كتصيفطي الناس exprès مرتزقه. من هذا المنبر كنحيي شويه. donc هي بغات دير ال buzz، بغات هي دير الذهب بحال عمتها، وبغات حتى هي تولي مسكينه la star. حسبتك انتي القوضات ابنت عمي والصقعه، واش يحسبك انتي القوضات؟ انتي اليوم اللي غتجي تشطحيهم. غا قولي لي واش قاضي محفي مخو، محفي صباطو، محفي عينيه في ال code pénal، في les codes pénaux، في ال code pénal وفي les lois وفي les articles، ويا ما شافو، يا ما شافو des crues et des bien mûres، شافوا الخضرة والطايبه، شافوا المراة بنت الحرام اللفعه وكتبكي، وشافوا المراة المناضلة، وشافوا. كتجي نتيا دابا غادي تبغي تشطحيهم على صبعك، اولا غادي تبغي تضحكي عليهم ولا تلعبي بالقانون. والله يمسخك vraiment، الله يمسخك. ماشي انت الاولى ولا الاخرى اللي غتطلقي، ماشي انت الاولى ولا الاخرى اللي كلات تصرفيقه عند راجلها، ماشي انت الاولى ولا الاخرى اللي قال لها ممكن راجلها تقلق شي نهار وقال لك كلمة ماشي بلاصتها ما عاوطاش. شنو دابا عاد بان لك بلي هو خايب وما كملكش السنان، والطبيب سبحان الله العظيم قال لك اجي بنيتي نصدق عليك 7000 درهم. هي قولي لي اختي فين هاد الطبيب جا نمشي عنده حتى انا يصدق عليا ندير السنان؟ ولكن واخا انا راه مصاوبه سنيناتي هكا هكا هكا، عرفتو انا تشوفوا الزين والنيف المنقاد والفويم صغيور والسنينات مستفين والزين والعين والتبوقيصه، حيد بالك ما شاء الله لا قوة الا بالله. سمعتيني؟ زكرفك يا سميره. donc هاد مولات العينين الزورق ها هي في المغرب، هاني جيتك. والمشكل يا لالا هو انك محيت خايب هاد السيد وما يسواش، وبديتي كتفضحي في اسرار بيت الناس. فين كان بان لك، فين كانت باينة لك الخيوبيه ديالو فاش كنتي كتولدي؟ ها فاش كنتي يديك لل clinique باش تولدي كان خايب؟ ها يا اختي والله يمسخك، الله يمسخك، الله ينزل عليك اللعنة فيك في الفراش وشي عن لا غير خليه خايب زوين موسخ مجرتل، clochard، مول البصله، mécanicien فيه ال graisse. انا.